انت هماتين هوازن سؤال، همات يجي يوم وتتزوجين وهيج سوالف. شلون اتزوج؟ شنو شلون اتزوج؟ شكرا، شكرا. جدر تحطينه على النار ساعتين تتزوجين. يابا شنو شلون تتزوج؟ يعني اقول لك هم تيجي يوم نشوفك عروس عودين. هذا هم اقدر البس بالهالوين؟ تعرف شنو راح اقدر اصير بالسنة الجاية؟ اقدر اصير أم أم عروسه. تعرفتي؟ اقدر اصير عروسه بالهالوين، يمكن ما حتصير بالحياه، that's why خل ابقي بالهالوين احسن لي. يابا سؤالي وين؟ سالفتي وين؟ Maybe you should go upstairs. يابا سالفتي اقول لك هم نشوفك مرة يعني عروس تتزوجين؟ okay كرامتي. ها؟ Sorry، شنو قلت؟ ها؟ شنو قلت؟ يا بابا ما حد منزل اغنية على الكرامة؟ ها؟ ماكو اغنية على الكرامة شي؟ يا بابا سالفتي وين؟ مو قاعد اقول لك هم تيجي يوم نشوفك مرة عروس. Honestly ما اعرف، ان شاء الله اذا الله هو راد. الله هو رادني اصير قرصان اليوم، يمكن actually ما اعرف طلع الله بدخل بهاي، but يمكن كل شيء مكتوب. كافي تبوقين مال الجهال، كافي عاد. استغفر الله يا رب. انا القرصان طيري الذهب، وين ذهبك؟ هوازن، هاك هوازن، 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 ايش كثر عمرك انت؟ بقد البعير. البعير 5 سنين عمره، انت ايش كثر عمرك؟ لا لا، انا يعني ابعر من هاي. شنو ابعر؟ لا. شنو ابعر من هاي؟ ايش فيك؟ اكثر بعير من هاي. ولا شلون؟ يا ابو ماما جبت العيد. عادي، ما نقدر نعيد بالهالوين مو؟ والله صدق يلا. انسوا انسوا انسوا، اي شنو، خلينا نغير الموضوع يا ابو جهاد، كافي على تعالوا يلا عاد. هاي انت وين هوازن؟ بالباب يعرفونك الجهال قادي؟ هذا ماكو جاهل، شوف ماكو ولا واحد. لا عاد تسد الباب لا يجونك الشرطة هسه يشتكون عليك. ليش؟ غير الصيحين، قاعدة صيحين لوادم نايمة. ما ايش نايمين؟ شنو هذا بدرايه؟